السلام عليكم خوتي حبابي، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. نتمنى من الله تكونوا في احسن حال وفي صحه جيده كما القاعده. فيديو جديد الان حنا كنتواجدوا في بوغريبه طريق كابدولو فواحد الفيرمه هنايا ديال القرنيع. تبارك الله، شوفوا الخيرات ديال ربي سبحانه وتعالى. تبارك الله القرنيع ما شاء الله. هذا القرنيع هذا راه الاحمر، فيه جوج ديال الانواع. تبارك الله هذا القرنيع هذا راه زين ما شاء الله. شوف كي داير. تبارك الله الخيرات الله سبحانه وتعالى. اي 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 تبارك الله، كي راه يبان القرنيع. تبارك الله القرنيع مع الجلبان وليدي، عشاق القرنيع. تبارك الله يبانوا هنا في هذا الفيديو. تبارك الله شوفوا خيرات الله سبحانه وتعالى. تبارك الله انتم تشوفوا اخوتي خيرات الله سبحانه وتعالى. قرنيع الخرشف انتم تشوفوا اخوتي، هذا راه مازال ما تكبر عاد. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله تبارك الله الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى. لتذكر خوتي حنا كنتواجدوا في طريق كابدولو بوغريبه ما شاء الله. خيرات الله سبحانه وتعالى. تبارك الله انتم تشوفوا اخوتي الخير ديال ربي سبحانه وتعالى. ما تنساوش خوتي تشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد، الفيديوهات ديالنا الطبيعه تبارك الله المعلومات وكل شيء. تبارك الله في هذا الفيديو ان شاء الله خبيزه الخير. تبارك الله والله الا اخوتي الا الخير. تبارك الله شوف ما شاء الله. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الله يقوي الخير الله يقوي الخير ما شاء الله. والله الا هادشي عجيب كيشهي. تبارك الله للتذكير خوتي هذا راه كاع قرنيع. تبارك الله ايوا ندير لكم واحد الجوله خوتي هنايا. يا الحميضه هاي الحميضه خوتي. تبارك الله قرنيع قرنيع الموسم ديال القرنيع هذا الجلبان. تبارك الله ها انتم تشوفوا الاخوان. تبارك الله عنده واحد الفوائد صحيه. تبارك الله هي واحد القرنيعه صغيره هي كتكبر شويه. طراوة تبارك الله طراوة طراوة. تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يقوي الخير اخوتي الله يقوي الخير. تبارك الله ما شاء الله والله الا عشي عجيب. تبارك الله طريق كابدولو بوغريبه الله يقوي الخير. تبارك الله الله يقوي الخير ما شاء الله. الله يقوي الخير. تبارك الله الطبيعة والخير ديال مولانا. تبارك الله الله يقوي الخير. تبارك الله بارطاجيو خوتي هذا الفيديو واشتركوا في القناه باش يوصلكم من جديد. ها الفول اي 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 الفول يا الفول. ها الفول تبارك الله ها الطراوة تبارك الله ها الطراوة ها الطراوة. شتو الفول ها تبارك الله الطراوة وليدي الطراوة. عشاق الفول يبان هنا. خير بحال الكلب قبيله ويتسلم عليا تعرف ولا
كفر مقدمة شتو شتو في راي تسير معليا ولا اولي مشكلة كون يهجم ليا، ما يبقى لا فول ولا جلبان ولا قرنيع. هذا السبر دينا نخليها لهم هنا، خير.